Les familles algériennes كاين واحد l'énergie négative، واحد يحسب بالاخر، واحد رافد الحقد على الاخر، واحد يكيل في الاخر، واحد ماشي حايب الاخر يطلع. هذيك اللي خلات يكونوا كاينين هاد les séparations، واحد ما على بالوش بفاميلتو، واحد هرب من فاميلتو ولا ماهوش حاب يريح معاهم. بصح دير في بالك حاجه، ياك رانا في عيد، وعلى بالك باللي الفاميليا الجزائرية كي يتلاقاو، هذيك الفرحة وهذيك القصره هذيك مع القعده، على بالك بدراهم الدنيا ما تشراش. دراهم الدنيا لو كان يمدوهم لك ماكش راح تشري هذيك القعدة هذيك. روح سقسي الناس اللي في الغربه، الناس اللي راهي تجوز في العيد بعاد على الدار، الناس اللي مخدامين بعيد، روح سقسيهم يقول لك صح القيمة تاع الفاميليا واش تسوى. انا اللي محيرتني، كاين الناس يروح يبعث صحة عيدك المؤثرة تاع انستا ولا انسان ماهوش كاع سامع به، ما يعرفوش même pas، ماهوش même pas رايح يعاود يرجع له. تقعد بيا عزيزي تبرهوش، ولا روح بعث message لجداتك، خالتك، انسان اللي راه بعيد عليك، انسان من الرحم تاعك، انسان اللي راه رايح يعاود يرجع لك ال message هذاك، راه رايح يدير لك قيمه. ماشي تروح انا تبعت لي المؤثره، لبست لي كراكو ولبست لي انا داك القفطان، ماشي لبساتو même pas راجلها، لبساتو لواحد 30 مليون ولا 40 مليون جزائري قاعد كيسالوا فيها، وانت يا رايح تبعت له صح شبيك شريك. واحد لا تيغر بمرتو ما على بالوش يما هو الراي، واحد لا تيغر بصحابو، تصيبو يجي نهار تاع العيد يعيط لصحابو ويروح. انا على بالك بلي الصحاب راهم يتشراو بالدراهم، روح خلص له حاجة ولا بين له بلي انت عندك فايده يولي صاحبك normal. بصح الفاميليا والله ما ترجع، باباك، خوك، عمك، جدك، جداتك، خالتك، والله ما يرجعوا. كل عام راهم ينقصوا، كل عام راهم يموتوا، وكل عام راهم يروح واحد. تما روح زورهم وغافر عليهم دوكا راهم حيين، خير من ما تروح تزورهم كي يكونوا ميتين. عيدكم مبارك.